اسم الموقع هو نيبرو. نيبرو هو موقع تواصل اجتماعي عراقي عربي جديد، يعني يضم اكثر من 10 لغات، تصمم يعني اكثر من لغة برمجة واحدة، تصميمه سهل، اكيد ضفنا له مميزات يعني ما موجودة بغير موقع تواصل اجتماعي حتى يجذب المستخدمين، ومميزات ثانية بامكانك نشر موسيقى، انت عندك مثل music سجلت صوتك نشره على العالم مباشرة، او التعليق تقدر تشاركه، كذلك البرامج المستندات تقدر ترفعها مباشرة بدون اي موقع رفع، اي قالب مال المواقع، اي يعني في اي مستند تقدر تنشره، نظام بحث متطور وجديد يتيح لك ايضا يعني تبحث على الشخص من الموقع مالته، تكتب العراق الديوانيه slash مثلا علي، يطلع شكو علي بالديوانيه. ركزنا يعني بشيء اساسي انه للوطن والعراق اكيد، وإنه كشباب كمجتمع انه طائفية، قللناها من خلال system تلقائي جديد ضفناه بالموقع، يعني المستخدم انه ما ينشر يعني او يمنع عفوا المستخدم انه ينشر فد شيء طائفي، منشور طائفي او كلمة طائفية. اي كلمة راح تنزل بالبوستات او بالخاص نشر اللي هي مثلا داعش، دولة اسلامية، طائفية، طائفة، مثلا فد شيء شيعي، سني، كردي، كل حذفناها، يعني نكتب مثلا انا شيعي بالمنشور ما تطلع شيعي، كلمة شيعي نجوم يعني مشفرة، شفرناها حتى ما تطلع، حتى ما شوي يعني تصير حزازيه بالتعليقات باي تبويب اخر. حققنا حماية جيدة للموقع، اعتقد الموقع محنا هسه نسبه 80% سواء منشورات سواء مشاركات حتى بتسجيل يعني حسابات. كل العراق.